أحمد في العلوم منار، أحمد في البيان وقار، أحمد في العلوم. قلت أنه لا إشكال أن تكون الحيوانات الأخرى أحلام. الأحلام أنواع، وعلى الأقل يعني البشر يشخصون نوعين منها. النوع الأول تلك الأحلام اللي تمثل محاكاة ماضي الإنسان، ترى أحلام متعلقة بأحداث وبأماني وأفكار مرت بك، يعني طالما هذه الأحداث مرت بك سابقا أو تصورات أو التي تدور في ذهنك، فيمكن أن ترى أحلام بخصوص تلك الأحداث أو الأفكار أو التصورات أو الأماني. وهذا النوع من الأحلام يمكن أن يشاركنا فيه الحيوان، لأنه عبارة عن استخراج معلومات من الذاكرة وترتيبها بصورة منظمة أو حتى غير منظمة، وهذا عمل يمكن أن يقوم به الجزء من الدماغ المسؤول عن الأحلام عموما. والدماغ مشترك بين الإنسان وبقية الحيوانات. أما النوع الثاني من الأحلام فهي تلك الأحلام التي تحوي إخبارات غيبية، أي أنها تمثل صورا من المستقبل. يعني أنت ترى أمورا في الأحلام، ثم بعد يوم أو شهر أو سنة أو أي مدة معينة تتحقق تلك الأمور وتصبح واقع تراه بعينك في هذا العالم. وهذا هو النوع الذي نتكلم عنه ونعتبره دليلا على حقيقة الغيب ووجود الله سبحانه وتعالى. وتفسيرات فرويد وغيره من علماء النفس يمكن أن تضع تفسيرا للنوع الأول من الأحلام، أي التي لها علاقة بالأفكار أو الأماني أو الهواجس أو بماضي الإنسان، ولكنها عاجزة عن تفسير النوع الثاني. فالرؤى التي تمثل إخبارات غيبية بعضها مرمز بحيث يفهمها الرائي فقط عندما تتحقق، وبعضها لا علاقة لها بأفكاره أو هواجسه ومخاوفه أو أمانيه أو حتى بحياته في الفترة التي رآها فيها، وبعضها يتحقق بعد فترات طويلة إلى آخره يعني. وعموما فهذا النوع من الرؤى لا يمكن أن يستوعبه تفسير فرويد أو تفسيرات علماء النفس. وكثير من الملحدين كما لاحظت يتخبطون في محاولة للخلط بين النوعين، وحقيقة لم أجد أي نقاش علمي له قيمة للاعتراض على الرؤى أو الأحلام التي تتحقق في المستقبل، باستثناء اعتراض يوجه بناء على ميكانيك الكم ومبدأ اللا يقين ونظرية العوالم المتعددة، باعتبار أن الحدث المستقبلي له تواريخ مستقبلية عديدة في عدة عوالم، ويتحقق أحدها ويتشخص بالمستقبل، وبالتالي يمكن معرفة أحد هذه التواريخ المحتملة بحسب ميكانيك الكم. وهم يحتملون أن الرؤى المستقبلية كذلك، ولكن في الحقيقة أن الرؤى المستقبلية تحتوي رموز، وهذه الرموز ربما لا يعرف دلالتها ومعناها حتى الرائي نفسه. وبعض الرؤى المستقبلية لا يفهمها ويعرف دلالتها الرائي حتى يراها تتحقق أمامه، كما قلت يعرف أن ما تحقق في الواقع هو عبارة عن الرؤية أو الحلم الذي رآه في الماضي. في الحقيقة هذه المسألة لا يمكن أن يفسرها ميكانيك الكم بحال، ولهذا تبقى الأحلام أو الرؤى المستقبلية دلالة واضحة على وجود الله سبحانه وتعالى. أحمد في العلوم منار، أحمد في البيان وقار، أحمد في العلوم